Bonjour à tous. Après avoir travaillé sur un questionnaire du deuxième chapitre, d'abord ندوزو le chapitre 3. توا وجدت لكم واحد لو كيستيونير مع الأجوبة ديالهم إن شاء الله. كما قلت لكم بأن هذا العمل غادي نحاولوا أننا نطبقوه على لي شابيتر كاملين ديال لا بواط ميرفي، يعني من لو بروميير حتى لو ديرنيي شابيتر. غادي تكون إن شاء الله واحد العمل اللي مفيد لكم، ومجموعة ديال الأسئلة اللي غتستافدوا منها. يعني غتستافدوا من طريقة الإجابة، وغتستافدوا حتى من هذوك الأسئلة. يعني ممكن أن شي سؤال من هاد الأسئلة اللي غادي نشوفوا في هاد لي شابيتر كاملين ممكن أنكم تصادفوا نهار الامتحان إلا اختاريتوا لا بواط ميرفي، وغادي تلقاو الجواب عندكم إن شاء الله. Allez-y, on commence la première question de ce chapitre-là. Que faisait le frère la majorité du temps de la séance du vendredi؟ يعني قالوا لنا هنا اشنو كان تيدير الفقيه اغلبيه الوقت ديال الحصه ديال الجمعه. il somnolait، يعني هنا كان ناعس، واحد النعاس خفيف. il dort légèrement، يعني واحد النوم خفيف. par quel mot le narrateur qualifia-t-il les heures passées en مسجد؟ قال لنا هنا اشنا هو الكلمه اللي وصف لنا بها سيدي محمد لو ناراتور الساعات اللي كيدوزو في المسجد. لي سوفرونس هذا هو لو مو، كلمه واحده هي المعاناه. ان هذوك الساعات اللي كانوا تيدوزو في المسجد هي معاناه بالنسبه ليه. que devaient faire les écoliers avant de quitter le مسجد chaque soir؟ يعني هنا قالوا لنا اشنو كان التلامذة اشنو خصهم يديروا قبل ما يخرجوا من المسجد. يعني في النهايه ديال الحصه قبل ما يمشيو لديورهم اشنو كان تيديروا؟ غيسيتي لا بروميير سورات دو كورون، يعني كانوا تيعرضوا اول سوره من القران اللي هي سوره الفاتحه. 4 à quoi recourait سيدي محمد une fois seul et triste؟ هنا قالوا لنا شنو هي الحاجه اللي كان تيرجع ليها سيدي محمد الوقت اللي كان تيحس براسو وحيد وحزين. à sa boîte à merveille، il recourt à sa boîte à merveille، يعني الحاجه الوحيده اللي كان تيرجع ليها منين تيحس براسو وحيد وحزين هي لا بواط à merveille. لانه قلنا لي زوبجي اللي كاينين في لا بواط à merveille il les considère comme ses amis، ses vrais amis، ou bien ses seuls amis. لانه قلنا بان هذوك لي زوبجي اللي كاينين في لا بواط هما الأصدقاء بالنسبة لي، لأنه ما كانش عنده. quand le narrateur retourna-t-il à l'école après son long congé؟ كنا قلنا في لو دوزيام شابيتر بأن لو ناراتور مرض مرض وما مشاش للمسيد. قلنا ما مشاش للمسيد تقريبا يومين ونص، ما مشاش الأربعاء والخميس والجمعة الصباح، يعني أنه كان عنده ان كونجي، يعني واحد العطلة اللي فيها تقريبا يومين ونص. امتى مشى؟ مشى لو فوندردي ابري ميدي، يعني مشى للجمعة بعد الظهيرة. quel objet de la boîte continuait de fasciner le narrateur؟ قالوا لنا اشنو هي الحاجه اللي باقا مازال في لا بواط. يعني قلنا بان لا بواط اميرفي كانوا فيها بزاف د الحوايج. قالوا لنا اشنا هو لوبجي اللي باقي كيثير الاعجاب ديال لو ناراتور، باقي كيعجبو، باقي منبهر بالجمال ديالو. هو لو كابوشون دو فير. وهذا لو كابوشون دو فير لو فير هو الزجاج. يعني قلنا تقريبا واحد الكريه ديال الزجاج. يعني هذاك لو كابوشون دو فيغ هو واحد تيكون بحال تقريبا واحد لو بورتكلي ديال الدجاج، وكتكون في وسطو تقريبا شي حشره، ولا كتكون تقريبا في وسطو شي نجيمات ولا شي حاجه ديال الصقلي. هادشي كان في واحد كيتستعمل في واحد الوقت، دابا راه محال واش بقاو. لو كابوشون دو فيغ قلنا بان هذا سيتي لو كادو دو رحمه. هاد لو كابوشون دو فيغ كان هديه من طرف رحمه الجاره اللي كاينه في لو بروميير ايتاج. كيل اوبجي فاطمه البزاويه فونيتيل داكيغير؟ قلنا هنا اشنا هو لوبجي اللي حصلت عليه فاطمه البزاويه ولا شراتو؟ اون لامب ا بترول. فوالا اون لامب ا بترول، لا لامب هي البوله، ولكن هنا كنهضروا على القنديل. لانه في ذاك الوقت يعني في الخمسينات وفي العشرينات والثلاثينات، يعني في ايام الاستعمار ما كانش الضوء، يعني كانوا الناس تستعملوا الشمع، ومن بعد الشمع بان هذا القنديل. دو كوا لالا زبيده essaya-t-elle de convaincre son mari؟ هنا قالوا لنا اشنو
لالا زبيده يعني لا مير دو ناراتور كانت تحاول تقنع الزوج ديالها دو لوغ اشوتي اون لامباد بترول، يعني كانت تحاول تقنعه انه يشري لهم واحد القنديل. Quelle surprise attendait le petit garçon à son retour du مسجد pour les déjeuner. قلنا شنو هي المفاجأة اللي كانت تنتظر لو ناراتور سيدي محمد من بعد الرجوع ديالو من المسجد وقت الغداء. Son père leur a acheté une lampe à pétrole، يعني الأب ديالو شرى لهم واحد القنديل. Quel malheur avait frappé رحمة؟ شنو هو المشكل اللي وقع لرحمة؟ La disparition de sa fille زينب، هو الاختفاء ديال بنتها زينب. Dans quelles circonstances Rahma avait-elle perdu sa fille؟ هنا قلنا شنو هما الظروف اللي رحمة تضرت لها بنتها ولا البنت ديالها اختفت فيه. شنو هما الظروف؟ زينب s'était perdue dans la foule الرصيف. هنا زينب يعني تضرات وسط واحد الجماعة في الرصيف، يعني لا غير رصيف يعني واحد الشارع سميتو رصيف. Quand il a été en route avec elle au baptême de sa sœur، يعني هنا فاش كانت مع الام ديالها في الطريق، كانوا غاديين للسبوع ديال الاخت ديالها، يعني الاخت ديال الام ديالها يعني هي لا طونت دو زينب، الخاله ديال زينب. بالنسبه للباتيم يعني العقيقه اللي كنقولوا لها حنا بلا لونغ ديالكت ديالنا السبوع. Quel sentiment éprouvait le narrateur pour زينب؟ قالوا لنا هنا اشنا هو الاحساس اللي كان تيحس به لو ناراتور سيدي محمد تجاه زينب. لا ان، شنو هي لا ان؟ لا ان سي لو كونترير دو لامور، هو الضد ديال لامور يعني الكراهيه. il ne l'aimait pas يعني كان تيكرهها. De quelle façon les femmes exprimaient-elles leur chagrin en compassion avec رحمة؟ هنا قالوا لنا كيفاش النساء كانوا تيعبروا على الحزن ديالهم باش يحاولوا انهم يواسيو رحمه. en pleurant لان رحمه تضرت لها لا في ديالها، دونك لي فام اون كومونسي ا بلوري كوم رحمه، لان رحمه كانت تبكي وباش يحاولوا انهم يكونوا يواسيوها ويكونوا معها في هذيك اللحظه كلهم بداو تيبكيو. وزينب avait-elle été retrouvée؟ هنا قالوا لنا فين زينب تلقات. فوالا à la maison des إدريسيد، هنا لقاوها في دار الإدريسيد. les إدريسيد يعني هما الأدارسة. un lieu d'asile des enfants abandonnés، كان هو هذيك لا ميزون دي إدريسيد هي واحد الملجأ ديال الأطفال المتخلى عنهم. كي لا تروفي، هنا شكون اللي لقاها؟ لا مير دو ناراتور اي فاطمة بزيوية، هاد جوج ديال لي بيرسوناج هما اللي لقاو زينب. qu'organise Rahma pour remercier Dieu d'avoir retrouvé sa fille. un repas، هنايا قالوا لنا اشنو اللي نظمات رحمه، اشنو اللي دارت رحمه باش تشكر الله عز وجل لو ديو لانها لقات بنتها. ان repas pour le mendiant، يعني دارت واحد الصدقه للناس دوك المتسولين. Quel est le plat principal de ce repas؟ le plat principal يعني شنو هو الطبق الرئيسي ديال هاد لو repas؟ هو لو كوسكوس. d'où venaient les mendiants invités au repas؟ هنا قالوا لنا منين جاو هادوك الناس المتسولين لديك الصدقه. de la maison des aveugles de la rue رياض جحا، هما جاو من الدار ديال الناس لي زافوغل. لي زافوغل هما الناس اللي بصار، يعني الناس اللي ما كيشوفوش. هاد الدار هادي كاينه في لا غو رياض جحا، يعني في شارع رياض جحا. que faire les femmes après le départ des mendiants؟ هنا قالوا لنا اشنو داروا النساء من بعد ما مشاو هادوك الناس المتسولين، من بعد ما سالت هذيك الصدقه. ils firent la fête، يعني هنا داروا واحد الحفله بيناتهم. comment était la femme après la disparition de زينب؟ هنا قالوا لنا كيفاش كانوا النساء في اللحظة من بعد الاختفاء ديال زينب. ils étaient solidaires avec leurs voisines رحمة. ils étaient solidaires، كي ça veut dire solidaire يعني متضامنين مع الجارة ديالهم رحمة. فوالا هادو هما لي كيسيون كي كونسيرن لو troisième chapitre. حتى نتشوفوا في فيديو جديد ان شاء الله، غادي نحاولوا اننا نخدموا على لو